أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه واقتفى أثره بإحسان إلى يوم الدين. مشاهدي الأكارم، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في برنامجكم هدى للناس. هذه الليلة هي ليلة 14 من شهر رمضان المبارك لعام 1444. نسأل الله تعالى أن يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام. عنوان الحلقة هو سماحة الإسلام. قال الله تعالى: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. وقال سبحانه: وما جعل عليكم في الدين من حرج، إلى غير ذلك من الآيات. وصح عن نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم قوله: إن هذا الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. في هذه الحلقة سنتناول سماحة هذا الدين في العبادات، وسماحته أيضا في المعاملات، وسماحته مع المسلمين تعاملا وحسن خلقا، وسماحته مع غير المسلمين. باسمكم جميعا أرحب بضيوف الكرام: فضيلة الشيخ الدكتور حسن سلمان الداعية المعروف، وفضيلة الشيخ محمد بن عبد الله الجبرتي من عبي عدي، وفضيلة الشيخ عبد العزيز عطا نصراي من عبي عدي أيضا، شيخين جليلين من بلاد المجاهدين. أهلا وسهلا ومرحبا بكم مشاهدي الأكارم، ونبدأ الحوار على بركة الله سبحانه وتعالى. شيخ حسن، نريد المعنى الإجمالي لسماحة الإسلام، ثم سندخل بعد ذلك سماحة الإسلام ويسره في العبادات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، موضوع السماحة كمفهوم عموما بعيدا عن التفاصيل الاصطلاحية هو يعني التيسير، ويعني السهولة، ويعني الرفق، ويعني اللين، ويعني عدم الشدة، ويعني عدم العنف، ويعني عدم التغليظ. كل هذه المعاني تدور فيها مسألة سماحة الإسلام. فهو دين يقوم على الرحمة، ودين يقوم على العدل، ودين يقوم على عدم التعقيد في تصوره العقائدي، ودين يقوم كذلك على عدم الأغلال والآثار، بل يقوم على رفع هذه الأغلال والآثار وفكها ووضعها عن الأمة. دين يقوم على سهولة وبساطة في كل أحكامه، أن الله سبحانه وتعالى يريد ذلك. هنالك الكثير طبعا من الآيات التي تتحدث عن هذا الموضوع. فمفهوم التسامح هو دوران الدين كله حول مفهوم اليسر، حول مفهوم الرفق، حول مفهوم التسامح العام. دي تقريبا الصورة الكلية لموضوع التسامح. أحسن الله إليكم. شيخ محمد عبد الله، لو عندكم إضافة في هذا المجال. لا شك أن الكلام الذي قاله الشيخ حسن هو لب الحقيقة، ولا أظننا سنزيد على ذلك. هو المقصود به ليس كما يتصوره الناس من أن الدين عبارة عن عقد وعن أشياء مركبة بعضها على بعض بحيث ترهق الإنسان، إنما هي أمور ميسرة. بل ذات العبادات التي جعلها الله عز وجل أقامها وأسسها على أساس السماحة واليسر. فبالتالي الإنسان إذا أقبل على هذه العبادات سيكون في يسر من أمره. فبالتالي الكلام الذي قاله الشيخ حسن بالنسبة لتعريف اليسر والسماحة هو الذي قال هو الصحيح ولا يزاد عليه. بارك الله فيك. شيخ عبد العزيز، هل هناك مقارنة بين سماحة الإسلام والأديان التي سبقتنا؟ الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد
وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لا شك يعني أن بعض الأديان أو الأديان التي سبقتنا كان هناك بعض الأمور التي وضع الله سبحانه وتعالى عليهم وشدد عليهم في الدين من أثر ما فعلوا مع الله سبحانه وتعالى. لذلك نقول في نهاية سورة البقرة: ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. لأنه كان هناك في الأديان الأخرى كان بعض الأمور الشديدة عليهم بسبب عصيانهم لربهم سبحانه وتعالى وبسبب حربهم الشديدة مع الله، فوضع عليهم الآثار التي كانت عليهم. ولذلك الإسلام تميز بسهولته ويسره، وأيضا تميز بكونه عالمي، ولهذا استحق هذا التيسير. لأنه أنت الآن كانت الأديان السابقة تأتي لأقوامها خاصة، لشعوب معينة، وأما هذا الدين فهو جاء عالمي، فليكون العالم بمختلف أهوائهم وأخلاقهم وأدوائهم أن يتجانسوا مع هذا الدين، فلا بد أن يكون فيه من اليسر ما ليس في غيره ممن سبقه في الأديان. فلهذا استحق الإسلام أنه ميسر بحق، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحسنتم، بارك الله فيكم، ما شاء الله. شيخ حسن، سماحة الإسلام في العبادات مرورا على جميع العبادات، بدءا بالحدث الأصغر والأكبر، وكذلك الصلاة، الصيام، الزكاة، الحج. نعم، جزاك الله خير. بس إضافة بسيطة فيما ذكره الشيخ جزاه الله خير في موضوع الرسالات السابقة، خاصة رسالة موسى عليه السلام، كان جزء كبير منها يقوم على الجلال كما يقولون. شيخ الإسلام ابن تيمية يقول: كانت النصرانية تقوم على الجمال، واليهودية أو رسالة موسى تقوم على جلال الله تعالى، وتقوم رسالة النبي صلى الله عليه وسلم على الجلال والكمال والجمال. فهنا نلاحظ بأن هنالك مجموعة أحكام كانت سابقا بالنسبة لرسالة موسى عليه السلام، فيها صعوبة وفيها شدة. يعني نموذج بسيط: الله سبحانه وتعالى إذا أراد مثلا عصوا الله سبحانه وتعالى في شيء من الأشياء، فكان مثلا التوبة أن يقتلوا بعضهم بعضا، يتقاتلون حتى ينزل عليهم القبول بأنه خلاص وقفوا، اللي مات في هذه الوقت، اقتلوا أنفسكم. لذلك الله سبحانه وتعالى قال: ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوا إلا قليل، ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم. كان أيضا الواحد منهم إذا كان والله أصابت النجاسة ثوبه، نحن الآن عادي نغسلها، لا، جيب المقص وتقطعها. ده جلابية مريحة وجميلة وقعت عليها نجاسة تقطع. كانت بعض الأعضاء إذا أيضا عصت الله سبحانه وتعالى وقع منها شيء تقطع. كان مثلا من يسرق في بعض الرسالات مثل رسالة يعقوب عليه السلام وديانته، كان الواحد إذا سرق يستعبد. سبحان الله. فلاحظ أنت هذه الأشياء. ولذلك لما تكلمت سورة الأعراف عن النبي صلى الله عليه وسلم من أهم خصائصه ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. هذه آثار وأغلال صعبة جدا، كارثة هذه والله. ولذلك يعني كان الأمور يعني حتى في الغنائم ما كان يسمح لهم أن يأخذوا الغنائم، صحيح، يجمعوها وكل شيء ثم يحرقونها. نعم. يعني ما كم صعوبة بالله، أنت تشوف كل جهدك في معركة تأخذه وتحرقه. هذا هو فكان الأمور، وهذا طبعا أيضا حتى يعني نربط الأمور ببعضها، هذا كان متناسب إلى حد كبير جدا أيضا مع طبيعة التعامل الظاهري وعالم الشهادة الذي أتاحه الله لبني إسرائيل. يطلبون أشياء ظاهرة، تنزل عليهم مائدة من السماء، يطلبون ما يطلبون المن والسلوى فأشياء، ويضرب الحجر، لكن أمة النبي صلى الله عليه وسلم قامت على الغيب. سبحان الله.
لم تقم عن الشهادة، فرحمها الله. رحمها الله وخفف عنها. الله. أي نعم. فيما يتعلق بموضوع اليسر في العبادات، اليسر في العبادات، نلاحظ بأن سبحان الله مثلا شعيرة الصلاة من أعظم التيسير فيها أن الله سبحانه وتعالى في سماواته بواسطة موسى عليه السلام، وهو طبعا تجربة، وهنا تأتي سبحان الله الاستفادة من السابقين. نعم. فإني أعرف بأخلاق الناس وأعرف فموسى مجرب، قال للنبي صلى الله عليه وسلم ما يطيق قومك 50 صلاة. فتصور أن الله برحمته لهذه فاسأل ربك التخفيف. أسأل ربك التخفيف. بدأ من هنا التخفيف في الصلوات، فهي 50 لكنها في 5 صلوات بأجر 50. بأجر 50 صلاة. من هنا بدأت لو أن الله سبحانه وتعالى بالله فرض علينا 50 صلاة، في زول بيشوف شغله كل ساعتين صلاة. كل ساعتين صلاة أو كل نصف ساعة. كل نصف ساعة. كل نصف ساعة صلاة. عندي لو الآن ما نجلس الجلسة هنقعد نصلي ونرجع. فكانت صراحة يعني سبحان الله سبحان الله. لكن هذا التيسير. ثم بعد ذلك راعت هذه الصلوات أيضا في طبيعتها الأوقات. لاحظ مثلا نصلي صلاة الصبح إلى صلاة الظهر، هذا التوقيت توقيت عمل مما يتفق مع طبيعة الإنسان. طبيعة الإنسان إن هذه الفترة صاحب الرأي يذهب إلى رأيه، التجارة إلى تجارته، صاحب المزرعة إلى مزرعته، إلى منتصف النهار. كتابا موقوتا. كتابا موقوتا. توزيع فعلا. ثم سبحان الله في منتصف النهار، لأن هذه الفترة فيها أيضا شواغل وفيها نسيان وفيها غفلة، يعيدك الله إليه. نعم. فترجع إلى المسجد. هذا من رحمته بك. نعم. ترجع إلى المسجد هنا ذكرى في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر. نعم. فهنا المساجد بيوت الذكر. نعم. يذهب الإنسان يشحن الشاحن حقه الذي حصل فيه ضعف، ثم يرجع مرة أخرى إلى عمله، وهكذا. فرتبت بحيث تكون تشمل ما بين الليل والنهار. نعم. الصلوات النهارية مثلا من الصبح إلى المغرب تقريبا، إلى العصر 3 صلوات، وصلاتين تقريبا في الأوقات الليلية. جميل. فهنا شملت ما بين. ثم لاحظ أيضا في موضوع التيسير في الطهارة، والطهارة سبحان الله فيها طبعا جوانب الرحمة والتيسير، في أنه والله الإنسان كلما توضأ زالت ذنوبه. يا سلام. يغتسل كأنما شخص يعني يجري أمامه نهر أمام بيته فيغتسل منه كل يوم 5 مرات، هل يبقى من درنه شيء؟ قال لا يبقى من درنه شيء. فعلى كل لو لاحظنا كل الواجبات والاشتراطات التي اشترطها الله في الصلاة مقدورة وليست فيها صعوبة على الإنسان، ما فيها شيء يمكن أن نقول بأنه والله مكلف على الإنسان. الطهارة، استقبال القبلة، لباس، أن تلبس ثوبا ساترا، أن يدخل الوقت، كلها قضايا مقدورة وما فيها أي صعوبة. ثم أيضا من اليسر أيضا كان السابقون يصلون في معابدهم، ما كان في مجال لأن تصلي خارج المعابد. بالنسبة للمسلمين جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. يعني الصحابة رضوان الله عليهم قالوا والله نكون يا رسول الله في صحارينا 6 أشهر، تضرب في الأرض بس، تضرب الصعيد الطاهر، تتيمم، سواء كانت والله طهارة كبرى ولا صغرى. هل في يسر في الأوقات؟ لا في ذات الصلاة. نعم. الأهمية هنا الآن في لب الصلاة. نعم. شوف النبي عليه السلام لما جاءه عمران بن حسين رضي الله عنه وهو مريض قال له صلي قائما. صلي قائما. نعم. فإن لم تستطع فجالسا فقاعدا. أيوه. فإن لم تستطع فعلى جنب. على جنب. شوف اليسر والسماحة بشكل يعني لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. يعني شخص قادر يقوم، عاجز يقعد، ما قادر يقعد يضجع، يصلي على أي حال هو يعني حتى لا نتجاوز الأوقات أيضا. نعم. جعل الله لنا في كل صلاة وقتين. نعم. وقت الأولي الموسع والمضيق. أحسنت. هذه كنت سآتيها في موضوع السفر. يعني راعى في موضوع السفر راعى أمرين: راعى القصر بحيث والله الصلاة تخفض، الصلاة الرباعية تكون صلاة مثلا 2 ثم راعى الجمع. نعم. يا سلام. راعى فيها الجمع وراعى فيها فكل ذلك سبحان الله مما يدخل تحت بند اليسر في هذا الباب العظيم، وهو شعيرة الصلاة. بارك الله في الشيخ محمد.
وإن كنا قلنا للشيخ حسن جانب العبادات كلها، لكن إذا خلصتها بنقفل الحلقة. لا هناك الخير الكثير. عندك التيسير في الأخلاق، عندك التيسير في المعاملات، لسه عندك التيسير. لكن خلينا نوزع الأدوار يعني. أعطينا التيسير في الزكاة. يا سلام. يا سبحان الله، الله جل جلاله الذي منحنا وأعطانا وأغدق علينا بجميع أنواع المال مهما كانت تسميات هذه الأموال، سواء كان الورق أو كان المال النقدي أو كان بهيمة الأنعام أو كانت الزروع أو كانت تجارة، الله جل وعلا هو الذي منحنا. والذي منحنا سبحانه وتعالى أمرنا بأن نخرج من هذه الأموال إذا بلغت حدا معينا، أن نخرج منها حدا معينا. يا سلام. إذا بلغت يعني الحد الذي تبلغه اللي هي النصاب، ليس بالشيء المرهق للإنسان، بل هو الشيء المتاح. إذا وصل لهذه الدرجة مثلا 85 جرام في الذهب، يقول لك أخرج وحال عليها الحول سنة كاملة ويخرج عليها ربع العشر، يعني 2.5 من كل 100. 2.5. نعم. وهكذا. فبالتالي وترك يعني لك 97.5%. نعم، الغالبية لك. نعم. لذلك قال لك الله جل وعلا لما ذكر صفات المصلين قالوا في أموالهم حق معلوم للسائل والمشوف. حق معلوم، ما قال لك ادفع نصف مالك، قال لك حق معلوم، شيء بسيط تستطيع عليه يعني، وقلبك مرتاح تدفعه وأنت في غاية الارتياح. هذا من جانب الإنسان الذي يمنح. وانظر إلى الجانب الآخر، أن الإنسان الفقير والإنسان المحتاج أو أصناف الزكاة الذي ذكرها الله عز وجل في سورة التوبة، كل هؤلاء يستفيدون من المردود الذي يأتي من هذه الزكاة. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام لما أرسل معاذ بن جبل إلى اليمن قال له أعلمهم أن الله قد افترض عليهم صدقة من أموالهم ترد على فقرائهم، تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم. فبالتالي هذا أيضا يعطيك جانب اجتماعي وتكافل من أروع ما يكون. يا سلام. يعني تخيل أن أغنياء المسلمين كلهم لو أنهم أخرجوا زكاتهم كما ينبغي، أنا لا أعتقد أنه سيبقى عندنا فقير. في حين أيضا أن الزكاة طهارة للنفس ونماء للمال. نعم. زيادة على ذلك أن الله جل وعلا يعني يطهر مالك ويحفظ مالك، بل أن الله عز وجل يخلف عليك. يا سلام. يخلف عليك بركة، يخلف عليك كمية، يخلف عليك بركة في نفسك وفي أهلك وفي صحتك. أيضا شيخ محمد لو تشرح لنا قول النبي صلى الله عليه وسلم إياك وكرائم أموالهم. وهذا جانب عظيم جدا في الزكاة. يعني سبحان الله، الشرع لا يتشوف أن يبتز من المسلم يعني أنفس ما عنده أو يضر به. ما هو هذا هو يعني أنت لما تأخذ من أجمل ما عنده أفضل ما عنده أنت تضرب. بينما في الجانب الآخر قال لك إيش؟ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. لكن هذا إيش؟ ولا تيمموا الخبيث منه. نعم. توازن. في جانب الإخفاق في الإنفاق، بعض الناس ينفقون أردأ ما عندهم. نعم، الله عز وجل منع هذا، فهناك توازن. لا، أنا أريد أن أضيف أنه كرائم الأموال لا تأتي في الجانب الواجب. الواجب لا يأتي فيه هذا، إنما يأتي في الجانب التطوعي. قال لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. نعم. فمن أراد أن يتسابق تطاوعا من نفسه فلينفق من كرائم ماله. أما نحن لن نأخذ منك. البر فوق التقوى. البر فوق التقوى إخراج الواجب. نعم. والبر أعلى. أحسنتم. ولذلك انظر هنا يقول لك أما الواجب فنحن لا نريد الرديء ولا نريد النفيس، نريد وسط ما بين ذلك. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام أيضا أوصى معاذ بن جبل قال له وإياك وكرائم أموالهم. ونلحظ أيضا في قول النبي صلى الله عليه وسلم فيما سقت السماء الخمس. 5. فيما سقت السماء الخمس، وفيما سقاه بنو آدم ربع العشر. نعم.
وهذا أيضا نعم. لأنه فيه أعتقد حتى حساب في الكلفة. أي نعم. نحن لا نريد أن ندخل في البهائم، أي حتى في البهائم إذا كان رب البهائم هو الذي يعلفها ويشتري لها العلف، نعم. فإنه يخفف عنه في الزكاة أو أنه تسقط عنه الزكاة. أما إذا كانت ترعى ففيها حالة أخرى. أيضا الله عز وجل يراعي هذه الجوانب. شوف سماحة الإسلام، شوف المراعاة. يعني إذا كان يأتي بالدركترات ويأتي بالماء ويتعب، ما عندك إلا ربع العشر فقط، نسبة محسوبة. نعم. نسبة محسوبة. وإذا سقط الماء ونبتت في أرضك من ماء السماء وأنت ما تعبت فيها فعليها الخمس التي هي 20%. سبحان شيخ عبد العزيز حياك الله، طولنا عليك. يا مرحبا، المستمتعين سماحة الشيخ. ما نسيناك والله، القلب يقول كذا، يقول باتجاه كذا. حياك الله. حدثنا جزاك الله خيرا عن سماحة الإسلام في الصيام. سماحة الإسلام في الصيام. بارك الله فيكم. يعني ما شاء الله الأمثلة التي ذكرتموها أمثلة مباركة. من الأمور التي أنا أريد أن أضيف على يعني كلام الشيخ حسن، دكتور حسن، في قضية الصلاة، أيضا أباح مسألة المسح على الخفين والجوارب بدل غسل الرجلين، كذلك كما ذكرتم إباحة التيمم، أيضا حال المريض وغيرها. وأما فيما يتعلق بالصوم، أول شيء في موضوع الحائض يا أبو عبد الله، موضوع الحائض موضوع الحائض والنفساء. يعني طالما رجعت إلى الصلاة رجعنا زي الناس. نعم. كذلك الحائض والنفساء يرفع عنهن الصلاة ولا يقضين فترة حيضهن، لا يصلين، وهذه مراعاة ويعني شعور بحالهن، لأنهن يكن في وضع أول شيء صعب نفسيا، كذلك حال نزول الدم هذا متعب، فيصعب عليها يعني أن تغتسل لكل صلاة وأن تصلي وكذا. فالله سبحانه وتعالى أسقط عنها ولم يأمرها بأن تقضي الصلوات إذا حالت طهارتها، مهما ما يعني الآن خاصة النفساء تجلس 40 يوما تقريبا ولا تصلي ولا تصوم، لكنها تقضي الصيام ولا تقضي الصلاة لسهولة قضاء الصيام وصعوبة قضاء الصلاة. ما دمنا أيضا شرعنا في قضية الصيام، أول شيء أن الله سبحانه وتعالى الصيام لم يشرعه إلا على المسلم العاقل البالغ القادر. هذه أمور يشترط حتى يجب على الإنسان أن يصوم. ثم أيضا كما لا يخفاكم في بداية الإسلام النبي الله سبحانه وتعالى تدرج معهم، أنه كان يحثهم على الصيام، وكان يقول لهم يعني أنه من صام فهو له الأجر، ومن لم يستطع أو من أحب أن لا يصوم ممكن يفدي نفسه. ثم أوجب الصيام على الناس، أوجب عليهم أن يكون أيضا من الشروط التي في وجوب الصيام أن يكون حاضرا، في حال حاضرا أي غير مسافر. أما إذا سافر فأباح الله له الفطرة لفترة معينة حتى يرجع إلى بلده فيقضي صومه. كذلك مما أباح في الصيام أن المريض الذي يعني مزمن لديه مرض مزمن، أو أنه في الفترة هذه مريض ولا يستطيع الصيام، أباح الله له أن يفطر حتى يشفى ويقضي. فإن كان مصابا بإصابة بمرض مزمن لا يرجى برؤه فإنه يفطر ويطعم عن كل يوم مسكين. أما الكبير، الشيخ الكبير، إذا كان شيخ كبير مثلا أصابه النسيان أو أصابه الخرف، فالله تبارك وتعالى كذلك أسقط عنه فريضة الصوم، فلا يصوم ولا يطعم عنه في بعض الأقوال، وإن كان البعض منهم أيضا يقول أنه يطعم عنه، ولكن هذه أيضا من التخفيف الذي
حصل في الإسلام. كذلك أن من التخفيف كذلك في بعض الأقوال أن الله سبحانه وتعالى في سفرك أيها العبد يحب الفطرة أكثر من الصيام، لأن هذا فيه شدة السماحة، شدة التيسير على الناس حتى لا يشقوا، لأن البعض لو ظن أن الصيام هو الأفضل لشق على نفسه وصام، فلهذا الله سبحانه وتعالى أباح له أن يفطر، بل فضل إن الله كما قال في الحديث إن الله يحب أن تؤتى أن تؤتى رخصه كما يكره كما يحب أن تؤتى عزائمه، كما يحب أن تؤتى عزائمه. أحسن الله إليكم. فهذه نماذج من سماحة الإسلام في جانب الصيام، ولعل إن فاتني شيء المشايخ يضيفون كذلك. ما فاتك شيء، جزاك الله خير صديق العمر. مشاهدينا الكرام فاصل ثم نعود إليكم إن شاء الله. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب، ثم قال الله جل وعلا ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. يضيق صدره عليه الصلاة والسلام، وهذا من الإيذاء. في ناس في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم فجار، يقول البر والفاجر. من الفجار اللي ممكن الله ما شاء الله. شايف عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه رجل ملهم. إيش يعني رجل ملهم؟ دائما توقعاته تكون في مكانها، هذا الرجل الملهم. قال الله جل وعلا أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. خصيم مجادل. يجادل من يا إخواني؟ يجادل الله. رمضان شهر القرآن، فاستمتع أنت وأسرتك ببركات القرآن في شهر رمضان، ولا تتوقف عند التلاوة فحسب، بل تعرف على معاني الكلمات وتفسير الآيات بشكل مبسط. ويا حبذا لو استطعت أن تتدبر في كلام الله وتنزل الآيات على حالك، ثم احرص على التطبيق العملي لتعاليم القرآن في حياتك اليومية. اجعل لك وردا يوميا من القرآن في رمضان، ولا تهجر كتاب الله بعد رمضان تلاوة وفهما وعملا بما فيه. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. مشاهدي الأكارم سلام الله عليكم. نحمد الله لنا ولكم أن جعلنا من المسلمين. شيخ حسن، قبل ما تنتقل للشيخ حسن نريد أن نضيف في موضوع الصيام إضافة صغيرة كده. أبشر. نعم الشيخ عبد العزيز ما شاء الله جاء على يمكن جل يعني سماحة الإسلام في الصيام، لكن هناك أيضا يتجلى سماحة الدين في موضوع عدة الصيام. يا سلام. الله جل وعلا ما جعل السنة كاملة رمضان ولا كل 4 أشهر نعم. شهر، إنما جعل لنا فقط. لذلك الله جل وعلا قال لك إيش؟ أياما معدودات. يا سلام. هي كلها 30 أو 29 يوم في السنة كاملة.
وهذا أيضا من اليسر والتخفيف على أمة الإسلام. يا سلام يا سلام. وأيضا أضيف إليها موضوع في التيسير موضوع المرضع والحامل. صحيح. طبعا فعلا فيها أيضا تيسير. صحيح. خافت على ولدها، خافت على نفسها أو خافت على ولدها أو خافت على نفسها وولدها معا، فكل ذلك سبحان الله من التيسير. كذلك من التيسير أيضا أنه من طلوع الفجر إلى غروب الشمس، وليس إلى مثلا منتصف الليل. ولا يجب علينا أيضا الوصال، هذا من التخفيف. النبي صلى الله عليه وسلم كان يصل وكان يطعمه الله ويسقيه. كذلك هناك أيضا تيسير في أن قوله عليه الصلاة والسلام: لا زالت أمتي بخير ما عجلت الفطر وأخرت السحور. نعم. وأيضا في قوله تعالى: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. يا سلام. وهذا أيضا يعني يعتبر فتح. يا سلام. يعني تخيل لو أن الموضوع هذا ممنوع. نعم صحيح. لكن الله جل وعلا لطيف بعباده. نعم. لأن الله نص عليه: علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فلذلك هذا من التيسير أيضا، أن الإنسان يقوم بواجب الإعفاف لنفسه ولزوجته في ليالي رمضان. في التيسير أيضا في هذا الباب سبحان الله في الإفطار ما حرم علينا فيه شيء. في شرائع أثناء الصوم صحيح أشياء معينة ممنوعة، أو أنت إفطارك جيراننا مثلا أكبر شاهد عندنا. أيوة بالذات النصارى. فهذه شوف الله سبحانه وتعالى ما حرم علينا شيء. وكلوا واشربوا كل أنواع الأطعمة، كل أنواع الأطعمة، كل أنواع الأشربة التي هي في الأصل حلال، التي في الأصل هذا أيضا من التيسير. يعني سبحان الله لو أنه ضيق علينا في المطاعم، ضيق علينا في المشارب، لا تصور الناس يقول لهم والله ما تشرب عصاير ولا تشرب سكريات، يعني الناس كان ستكون فعلا عليهم مجننين. أنا حاسهم قاعدين يقول ما تاكلوا سكريات. نسأل الله من فضله. أيضا من التيسير أيضا أن الله سبحانه وتعالى راحت علي نسيتموني يا الله. إذا اتركني أنا أعطيك. شايف من التيسير بل من الفضل العظيم على هذه الأمة في شهر رمضان أن جعل لها ليلة لا أعتقد أن أحد من هذه الأمم عندهم مثل هذه الليلة. هذا في الفضل، خليها ما تدخلوها. أنت عارف إيش الفائدة هنا؟ الفائدة أن عمرك قصير. العمر صحيح. نحن كأمة فضاعف الله لك، يسر لك في العبادة، عوضك. يسر لك في العبادة عوضك. هذا كان من التيسير. صحيح. جزاني الله خيرا. والله جزاك الله خير. لفتة طيب. أيضا من التيسير هذا الذي كنت أذكره، أن الرجل إذا جامع أهله في ليالي رمضان جاز له أن يغتسل بعد طلوع الفجر. فلا يشترط. نعم لا يشترط أنه الإنسان لابد أن يكون طاهرا. وهذا سبحان الله ينسجم لأن التوقف عن الأكل والشرب والجماع يكون حتى طلوع الخط الأخير. فلو أنك قلت له لا يجب أن يكون فيه، معناها كأنما تقول له قبل تلت ساعة توقف حتى تغتسل له. لكن سبحان الله كله منسجم مع السياق الكلي للأحكام. كذلك أيضا من التيسير أن المؤذن إذا أذن والقدح الماء في يدك جاز لك أن تشربه وتقضي حاجتك منه حتى لو دخل الوقت. أليس هذا من التيسير شيخ حسن؟ والله إذا صح الحديث نعم. إذا صح، لكن أظن فيه كلام. الشيخ ابن عثيمين عليه رحمة الله ينص نصا يقول لك الكاسة في يدك لحد ما يخلص المؤذن اشرب على راحتك. والله أنا الذي أعرف أن الشيخ الألباني صححه، حسين العوايشة وغيره من المحققين صححوه. شيخ حسن لا تشدد على لنا مشاكل. احنا الآن في التيسير ما تعمل لنا مشاكل، بيسر الحمد لله الأمر. سبحان الله. نعم. وهكذا قد أتينا تقريبا على مجمل من الحج. فضل لك الحج إذا حبيت. الحج لا سندخل في الحج، لكن أنا أقصد في الصيام الذي نحن فيه. هل بقي شيء من التيسير؟ ما شاء الله عليك ما تركت شيء. جزاك الله. ما بقي شيء الحمد لله. قد يكون بقي أشياء كثيرة. يعني من التيسير أيضا، من التيسير الدقيق أيضا، أن من وقع في نهاية رمضان على امرأته نعم
جاز له أن يعني أقصد جعل الله له مخرجا بالكفارة أن يعتق رقبة. الحديث بذاته يتجلى فيه يسر الدين، عظم سماحة هذا الدين. ليش الله. رجل جاء مفجوع صحيح. وشوف خرج من عند النبي عليه الصلاة والسلام وهو في غاية السرور ومعه رزق. سبحان الله. في دين أيسر من هذا؟ والنبي يتبسم. والنبي صلى الله عليه وسلم يتبسم. رجل واقع زوجته وعليه كفارة ولا يجد هذه الكفارة، فيبحث له النبي صلى الله عليه وسلم عن الكفارة ليوزعها على فقراء المدينة، فيقول والله ليس ما أجد ما بين دابتيها أفقر مني، فيقول أنفقه على أهلك. يا سلام. يعني شوف هذا نعم، ولا تأنيب ولا شيء. يقول ما الذي حملك على هذا؟ ورأيت خلخالها كضوء القمر يا رسول الله. يا سبحان الله، ما أعظم هذا الدين، والله ما أعظم هذا الدين. أضحك الله سنك يا أبا عبد الله. صحيح، هذا في سنن أبي داود بسند صحيح. قال رأيت خلخالها كضوء القمر، فلم يعنبه عليه الصلاة والسلام، ولم يعنبه، وإنما عاد الرجل بتمر كما ذكرتم. فهذا أيضا من سماحة الإسلام ومن تيسيره على من وقع في هذه الشهوة الصعبة. هنا شيخنا الكفارة هنا ليست عقوبة، لو كانت عقوبة ما جعله يستفيد منها، يعني لم تأخذ منح العقوبة، لاحظت؟ قدر ما هو مقصود منها التخفيف مما وقع فيه، لكن لا يريد النبي صلى الله عليه وسلم أو الشريعة تريد منه أن تعذبه، لا، تريد أن تغطي له عن ما فعل. لا، الذي يظهر لي أنها شيخ حسن ارتكب جرما لما قال هلكت يا رسول الله، قال رسول الله وما هلكك؟ قال وقعت على امرأة من نهاية رمضان فوافقوا على أنه هلك، وذهب يبحث له عن مخرج حتى يخرج عن هذا الهلاك، فكان هذا المخرج كذا وكذا وكذا. من سماحة الإسلام ويسره أنه أخرجه من الهلاك إلى السعادة والفرحة والرزق والمال. الذي يظهر لي يعني حتى لو نظرنا إليها بهذا المنظور، نفس العناصر التي ذكرها النبي عليه الصلاة والسلام هي في حد ذاتها فيها خير كثير، سواء على من سيفعلها أو من ستفعل له هذه الأمور. عتق رقبة هو بذاته صيام شهرين متتابعين وإطعام 60 مسكينا، فمردودها مردود حسن. ممكن من هذا الاعتبار تعتبر أنها ليست بعقوبة، ومن المنظور اللي قلته أيضا ممكن تعتقد أنها إيش؟ عقوبة، ولا بأس. على كل حال يعني احنا الآن نتحدث عن سماحة هذا الدين ويسره وإرادة الله عز وجل بالمؤمنين يسرا وخيرا. هذا يريد الله بكم اليسر. نعم، وأيضا ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. فما كان فيه من وسيلة لدخول الناس في الرحمة فإن الله عز وجل يعينهم على ذلك، يعينهم سبحانه وتعالى على ذلك. شيخ حسن، حدثنا عن سماحة الإسلام ويسره في الحج. يا سلام. الحج طبعا يعني يجمع بين خاصيتين. طبعا أركان الإسلام الخمس مقسمة ما بين أفعال بدنية محضة وأفعال مالية محضة وأفعال تجمع ما بين المال يا سلام والبدن. فالصلاة والصوم هي أفعال بدنية، والزكاة مالية، والحج يجمع بين البدن والمال. يا سلام. والحج فيه طبعا مشقة وفيه تعب، ولذلك اشترطت فيه الاستطاعة. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة فمن حج ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. فلأنه في مشقة، في تعب، في كذا، اشترط أول شيء، أول تيسير فيه أنه للمستطيع. يعني الذين لا يستطيعون عليهم أن لا يرهقوا أنفسهم ولا يعيشون عذابات الضمير. يعني الله سبحانه وتعالى رفع عنك من البداية إنه والله موضوع بيت الله الحرام ما أكلفك فيه ما لا تطيق. صحيح. فإذا كنت ما قادر، ما عندك مال، ما عندك راحلة، ما عندك زاد، ما عندك ما تتركه لأهلك وولدك، فالله سبحانه وتعالى معناه الذين يستلفون شيخ حسن ويقترضون من أجل الحج، ماذا تقول لهم؟
لا، هؤلاء لا ينصح طبعا، لا ننصحهم بذلك، لا ننصحهم بذلك. كلفوا أنفسهم على لا يدهم. تكليف النفس الله سبحانه وتعالى ما جعل عليك من حرج، رفع عنك هذا الأمر. بل سبحان الله هذا العاجز، هذا الفقير، هذا المسكين الذي لم يستطع وهو سنويا قلبه معلق بالحجاج، أولا جعل الله سبحانه وتعالى له كثير من الأشياء التي يلحق بها صحيح. الحجاج، جعل الله له مخارج. والمرأة يا شيخ حسن التي ليس عندها محرم، نعم، هل توجب عليها الحج أو لا؟ المالكية ماذا يقولون؟ لا هو طبعا المالكية عندنا موضوع الرفقة المأمونة. نعم. الرفقة المأمونة بديل. إيه؟ وابن حزم سبحان الله مع شدته ومع ظاهريته أيوة في كتاب المحلى يقول بأن الواجب على الزوج هي لا تلتفت، هي تجهز نفسها وتقول أنا عازمة وماشي. إذا ما عندها زوج الشيخ حسن يجيب لها زوج منين؟ ينتقل لمحارمها، ينتقل للمحارم. لكن هو يقول يأثم الزوج، أما هي فالحج بالذات حج الفريضة تنطلق. وربما هذا المذهب تنطلق حتى لو ما عندها رفقة إلا تنطلق مع الرفقة المأمونة. مع الرفقة المأمونة. وهذا سبحان الله كانت تفعله عائشة رضي الله عنها، كانت تأخذ عدد من النساء الصحابيات وكذا تستصحبهن في موضوع الحج وكذا. لكن الأولى طبعا والأفضل أن يكون معها أحد محارمها أيا كان، لا بد، لأن موضوع السفر نفسه فيه كثير من الإشكالات. كيف توجه حديث النبي صلى الله عليه وسلم الرجل الذي قال يا رسول الله إنك كتبت في غزوة كذا وكذا، قال فحج وانطلق مع امرأتك؟ نعم، هنا طبعا تخريجه على الذين لا يجيبون موضوع المحرم أن النبي صلى الله عليه وسلم ما قال كيف فعلت هذا الفعل، لكن عالج المسألة مع الرجل. فالإشكال كله هنا إشكال مع الزوج، الإشكال يعني حمل الموضوع على الزوج الذي تركها تذهب من غير محرم. نعم. أما هي تذهب، هكذا يقول ابن حزم، يقول تذهب، لأن هذه فريضة الله سبحانه وتعالى تؤدى بأيسر الطرق، ما دام أن الطريق آمن وليس هنالك خطر عليها، سواء برفقة مأمونة أو بمحرم، هذا المقصود. طيب لا تسافر المرأة مسيرة يوم وليلة، وفي رواية بدون تحديد زمن، يعني إلا مع ذي محرم، كيف توجه هذا الحديث شيخ حسن؟ على كل هي خرجت بموضوع الرفقة المأمونة. يعني المقصود في هذه الحالة أن تكون هنالك سفر آمن يعني أو المحرمية ليست مقصودة لذاتها. يعني علة المسألة هي الأمان. علة الحديث هذا أن تكون هنالك حالة أمن متحققة في سفرها. جميل. على كل حال المسألة ويبقى في النهاية الخلاف على كل في هذه المسألة وارد. يعني وننصح نحن النساء أن تقين الله في أنفسهن. تكلم في الحج. يعني نعم سنكمل في الحج شيخ عبد العزيز صحيح، بس حبيت أنا أحرر المسألة بشكل حتى نفهم الناس. شيخ محمد عبد الله، هل بقي شيء من تيسير الله عز وجل في الحج؟ ما هو بدأ الشيخ حسن؟ ما بدأ. هو بدأ لم يبدأ بعد يعني. لم نبدأ. كمل يا شيخ حسن، كمل بس. دخلتونا في مسألة المرأة. سنعود. طيب نناقش جميعا يعني. طيب لا بس عندك طبعا الشيخ حسن ذكر أنه يشترط في الحج أنه يكون في استطاعة، وأيضا من اليسر العظيم في موضوع الحج لما سأل ذاك الرجل النبي عليه الصلاة والسلام قال أفي كل عام يا رسول الله؟ سكت النبي عليه الصلاة والسلام، ثم في النهاية قال لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم. ولذلك الفريق شوف الإنسان المستطيع يجب عليه مرة واحدة في العمر، يا سلام، وما بقي فهو من النوافل. يا سلام. وهذا أيضا من عظيم يسر الإسلام في موضوع الحج. الحمد لله. كمل يا شيخ حسن. حياك الله. على كل موضوع اليسر يكاد يشمل كل أركان الحج. صح. يسر في الإحرام، ويسر في المواقيت، ويسر في الطواف، ويسر في السعي، ويسر في كثير من قضايا التقديم والتأخير. كما جاء في الحديث ما سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن شيء في ذلك اليوم قدم أو أخر أو قدم إلا قال افعل ولا حرج. افعل ولا. فقضية رفع الحرج والتيسير يكاد يكون شامل لكل مسيرة. ثم أعظم شيء في الحج إيش هو؟ أعظم شيء هو مسألة عرفة. يا سلام. الوقوف بعرفة. الحج عرفة. نعم. لاحظ كيف أن الركنية فيه أن تدرك شيئا من الليل. يا سلام. نعم. ولو لحظات، ولو أنت عابر بعرفة أدركت
قال والله يا رسول الله ما تركت جبلا إلا ايش الكلام الجميل. ايوه تركت جبل طالع ونازل من الرجل جاي تعبان مرهق. تعبت نفسي وتعبت دابتي. فلاحظ كيف أن الله سبحانه وتعالى في الموضوع حصره صح. ماذا قال له يا شيخ حسن؟ من ايش؟ نعم من وقف أيوه لا من ليل أو نهار، من وقف في أي ساعة من ليل أو نهار. أيوه من أدرك صلاتنا هذه. أيوه وقد وقف أيوه وقد وقف في أي ساعة من ليل أو نهار فقد تم حجه وقضى تفثه. نعم. وقضى تفثه صحيح. هذه المسألة سبحان الله تلاحظ فيها التيسير في كل مراحلها. لا يكاد يوجد ركن من الأركان لو جيت شوف كيف يحصل فيها قصر الصلوات، ويحصل فيها جمع الصلوات، ويحصل فيها التقديم، ويحصل فيها التأخير، ويحصل فيها رفع الحرج في كل حيثياتها. كل ذلك رحمة من الله سبحانه وتعالى وتيسير. وانتقل أيضا إلى أنواع النسك. نعم عندنا أنواع النسك هذه أيضا في سبحان الله فيها يعني متسع، ليست قاصرة مثلا على حج على نسك التمتع فقط. عندك التمتع وعندك الإفراد وعندك القران. يعني من له هدي وليس معه هدي. نعم. واحد ما عنده أي مال يأخذ به هدي يفرد. صحيح. شخص آخر لا عنده الإمكانية أن يذبح. نعم. يتمتع أو يجعلها يقرن العمرة مع الحج. وكل ذلك سبحان الله تيسيرا على الناس، بحيث والله إذا تعددت الخيارات يكون التيسير أوسع والحرية أيضا. وأيضا حينما نرى أن الذين يبيتون أو الواجب في مزدلفة المبيت، ولكن الإسلام العظيم يعني يسر للمرأة للنساء والضعفاء ومن كان على شاكلتهم بأن يدفعوا يعني في منتصف الليل، ما ألزمهم بأن ينتظروا إلى الفجر، إنما سمح لهم بأن يدفعوا إلى منى. وهذا أيضا يعتبر من عظيم يسر الإسلام في منسك الحج. جميل. هل بقي شيء من أنواع التيسير في الحج يا شيخ عبد العزيز؟ هي كثيرة، لكن من أمثلتها مثلا تأخير طواف الإفاضة مع طواف الحج، مع طواف الوداع ممكن أن تؤخره. كذلك من التيسير سقوط طواف الوداع على الحائض والنفساء. يا سلام. في حال ظهر عليهن فإنها تذهب مع رفقتها ويسقط عنها طواف الوداع. وكذلك وقفة الإفاضة نعم لا عدا الإفاضة، أقصد طواف الوداع. أي نعم. يعني إذا أفاضت فإنها، ولهذا يستحب أو تحرص المرأة بأنها تطوف طواف الإفاضة في أول يوم يسمح لها به، حتى لا يأتيها ما يأتيها، لأن بعض النساء ممكن أن يأتي عليهن الدم مقدما من شدة التعب، أحيانا ينزل الدم عندها بسبب تعب الحج فيحصل معها هذا الحرج، فتقدمه ولا تؤخره، لأن بعض النساء يؤخرن، فتحرص أنها تؤخر حتى لا توقع رفقتها أو نفسها في حرج. كذلك موضوع الإحصار واحد من الأحكام المهمة، أنه أحيانا بعض الناس يحصل لهم حاجز أو يحصل لهم عطل معين ولا يستطيع، فجاءهم بموضوع الإحصار. أيضا موضوع الحديث الذي يقول فمحلي حيث حبس فإن حبسني حابس، اشتراط، بحيث والله الإنسان لأنه موضوع الدخول في النسك فيه صعوبات، امتناع عن أشياء كثيرة جدا، الطيب وكذا، يعني مجموعة أشياء تمتنع عنها. فإذا كان أنت ما اشترطت قد يطول الأمر، وبالتالي أنت تدخل في العنت، فجعل لك الشريعة تيسير من البداية، أن تقول لبيك الله كذا ثم تلبي وتقول فإن حبسني حابس، يعني في هذا الطريق وأنا في طريقي إلى مكة حصل أي حاجز، حصل شرطة مسكتني، حصل ناس الشميس الميم عملوا لي إشكال، هتبقى أنت إيه فمحلي، كأنما تقول يا رب أنا سأتحلل حيثما حصل بالنسبة لي إيه عطل. فهذه كلها سبحان الله تدخل في مسألة التيسير، وأن يجعل الله لنا. وحديث كعب بن عجرة رضي الله عنه: ما كنت أرى أن الجهد قد بلغ بك ما أرى، فعليك بكذا وكذا من الكفارات. نعم سبحان الله. ولا شك أن هذا يعني طبعا حينما تكاثرت عليه الهوام في رأسه وبدأ القمل يتساقط من رأسه رضي الله عنه، ورآه النبي عليه الصلاة والسلام هذه الحالة، ما قال له ابقى كما أنت،
لا، قال له خلاص انتقل إلى الرخصة، احلق وعليك إما كذا وإما كذا وإما كذا. نعم. كل هذا داخل في اليسر العظيم لهذا. أيضا لما حاضت أمنا عائشة رضي الله عنها وأرضاها وقال أنفستي إن الله إن هذا إن هذا شيء كتبه الله على بنات آدم، فقولي لبيك اللهم حجة في عمرها، فكانت مفردة ثم أصبحت قارنة بأمر النبي صلى الله عليه وسلم. هذا أيضا من التيسير العظيم لهذه الشريعة العظيمة. هناك أيضا نريد أن ننتقل إلى سماحة الإسلام في المعاملات، سماحة الإسلام في المعاملات وسماحة الإسلام في الأخلاق. مشاهدي الأكارم، انتهت حلقة هذا اليوم، نلقاكم غدا إن شاء الله بعنوان جديد أو تتمة لهذه الحلقة، وهي سماحة الإسلام في الأخلاق والمعاملات. فابقوا معنا أو أقصد تابعونا إن شاء الله غدا وبعد غدا باللغة التجرينية، وبعد غد إن شاء الله باللغة العربية، تتمة لهذا الموضوع العظيم حتى نرى سماحة الإسلام في الأخلاق والمعاملات. باسمكم جميعا نتقدم بشكر جزيل لفضيلة الشيخ عبد العزيز عطا نصراي من خارج الاستديو، والشيخين الجليلين الشيخ محمد بن عبد الله والشيخ الدكتور حسن تاج الراس. والشكر موصول لكم مشاهدي الأكارم على هذه المتابعة، حتى ألقاكم غدا إن شاء الله. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان،